أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنني أتناول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم انطلاقا من معركة بدر، وأقدم اليوم بعض الأمور الأخرى. فقد ورد في طبقات ابن سعد عن حسن معاملة النبي صلى الله عليه وسلم مع أسرى بدر أنه حين جاءوا كان من بينهم عم النبي صلى الله عليه وسلم العباس أيضا، فلم ينم صلى الله عليه وسلم تلك الليلة، فقال له بعض أصحابه: ما يسهرك يا نبي الله؟ فقال: أسهر لأنين العباس. فقام رجل من القوم فأرخى وثاقه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لي لا أسمع أنين العباس؟ فقال رجل: أنا أرخيت من وثاقه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فافعل ذلك بالأسرى كلهم، إذ لا يصح أن يرخى وثاق واحد منهم فقط لقرابته مع النبي صلى الله عليه وسلم. وعن أسرى بدر يقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: أقام النبي صلى الله عليه وسلم في وادي بدر لمدة 3 أيام بعد المعركة، وقد قضوا هذا الوقت في دفن شهداء ورعاية جرحى المسلمين وتضميمهم، كما جمعت أموال الغنائم ورتبت. أما الأسرى الذين بلغ عددهم 70 فقد جعلوا في عهدة عدد من المسلمين. وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بأن يعاملوا الأسرى بلطف ورفق ويعتنوا بسد حاجاتهم وراحتهم. والصحابة الذين كانوا يعشقون تحقيق كل رغبة لسيدهم ومولاهم قد عملوا بنصحه صلى الله عليه وسلم هذا بروعة يتعذر نظيرها في تاريخ العالم. فقد ذكر أحدهم بنفسه وهو أبو عزيز بن عمير أن الأنصار كانوا عملا بتوجيه النبي صلى الله عليه وسلم يوفرون لي الخبز ويقتاتون هم أنفسهم على التمر وغيره. وحدث مرات أنهم وجدوا قطعة خبز فقدموها لي ولم يأكلوها بأنفسهم، وحين أعدتها إليهم استحياء أعادوها لي من جديد بإصرار،
والذين لم يكن لديهم لباس كاف قدمت لهم ملابس. فقد أعطى عبد الله بن أبي قميصه عباسا. لقد أقر السير ويليام ميور عن هذه المعاملة اللطيفة مع الأسرى فقال: عملا بأوامر محمد صلى الله عليه وسلم استقبل الأنصار والمهاجرون أسر الكفار بمنتهى اللطف والرفق، حتى إن شهادة أحد هؤلاء الأسرى مسجلة في التاريخ بالكلمات التالية: بارك الله في رجال المدينة، فكانوا يحملوننا ويمشون بأنفسهم ويقدمون لنا الخبز ويكتفون بالتمر. ثم يقول السير ميور: يجب ألا نستغرب من إسلام بعض الأسرى متأثرين بهذه المعاملات الطيبة، أي حين وجد الأسرى هذه المعاملة أسلم بعضهم فأطلق سراحهم فورا. أما الذين لم يسلموا منهم فهم أيضا تأثروا جدا من هذه المعاملة الطيبة. لقد ورد عن أهمية معركة بدر وآثارها لما وصل عبد الله بن رواحة وزيد بن حارثة إلى المدينة حاملين بشارة فتح بدر، أعلنوا به، فلما سمع عن ذلك عدو الله كعب بن أشرف اليهودي كذبهما ثم قال: إن كان محمد صلى الله عليه وسلم قد قتل كبار القوم هؤلاء فبطن الأرض خير من ظهرها، أي الموت أفضل من الحياة. يقول العلامة الشبلي نعماني في كتابه نتائج غزوة بدر: لقد تركت معركة بدر شتى التأثيرات في أوضاع الدين والبلد، وكان ذلك في الحقيقة خطوة أولى لتقدم الإسلام. فجميع كبار سادة قريش الذين كان كل واحد منهم يعترض كالسد الحديدي في طريق رقي الإسلام قد ماتوا. فموت عتبة وأبي جهل وضع تاج السيادة العامة لقريش على رأس أبي سفيان الذي تأسست به الدولة الأموية. ولكن معيار قوة قريش الأصلية قد انخفض، وإلى ذلك كان عبد الله بن أبي بن سلول كافرا علنا، والآن قد دخل دائرة الإسلام في الظاهر، وصحيح أنه أعلن إسلامه في الظاهر بعد فتح بدر، إلا أنه عاش منافقا طول حياته ومات منافقا. وقبائل العرب التي كانت ترى سلسلة هذه الأحداث لم يخضعوا بعد، إلا أنهم فزعوا، أي كثير من القبائل لم تسلم، ولكنها ارتعبت حتما بعد رؤية الفتح، فانقطعوا عن العمليات المعادية للمسلمين. وإلى جانب هذه الأوضاع الملائمة قد ظهر انقلاب في المعارضة أيضا، فالميثاق مع اليهود كان قد كتب على أنهم سيبقون حلفاء المسلمين في كل أمر، ولكن هذا الفتح المبين قد أشعل فيهم نار الحسد ولم يستطيعوا السيطرة عليها. أما قريش فكانوا في السابق يبكون الحضرمي فقط، أما بعد بدر فقد حصلوا مأتم في كل بيت لهم بعد بدر، وكان كل طفل متلهفا لأخذ ثأر قتل بدر. فحدث السويق ومعركة بدر كان مظهري هذا الثوران. لقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه عن نتائج بدر: كان كثير من أفراد الأوس والخزرج في المدينة إلى ذلك الوقت مشركين، ففتح بدر قد ولد فيهم تحركا،
واقتنع كثير منهم بصدق النبي صلى الله عليه وسلم إثر ملاحظة هذا الفتح العظيم والخارق للعادة. وبعد ذلك بدأت الوثنية تتضاءل بسرعة ملحوظة في المدينة. وفي الوقت نفسه أشعل هذا الفتح جذوة البغض والحسد في قلوب البعض، فاعتنقوا الإسلام في الظاهر معتبرين المعارضة علنا ضد الحكومة، وفي الخفاء انضموا إلى حزب المنافقين عاقدين العزم على استئصاله. والممتاز من هؤلاء كان عبد الله بن أبي بن سلول، الذي كان سيدا مشهورا جدا لقبيلة الخزرج. وإثر هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة كان قد تلقى صدمة فقدانه السيادة، فهذا الرجل أسلم في الظاهر بعد بدر، ولكن قلبه كان يفيض بالبغض والعداوة للإسلام. فبدأ نسج المؤامرات سرا ضد الإسلام والنبي صلى الله عليه وسلم بصفته رئيسا للمنافقين. يقول حضرته متابعا: كان أثر معركة بدر عميقا جدا ومستديما للكفار والمسلمين، ولذلك هي تحوز أهمية خاصة في تاريخ الإسلام، حتى سماها القرآن الكريم يوم الفرقان، أي يوم القرار الحاسم بين الإسلام والكفر. وصحيح أنه حتى بعد بدر أيضا اندلعت حروب عنيفة بين قريش والمسلمين، وطرأت على المسلمين ساعات حرجة جدا، ولكن معركة بدر كانت قد قصمت العمود الفقري لكفار مكة، ولم يستطع أي عمل جراحي لاحقا أن يجبره بشكل صحيح ودائم. لا شك أنها لم تكن هزيمة كبيرة من حيث عدد الضحايا، إذ لا يمكن وصف خسارة 70 جندي من أفضل جنود قريش بكارثة وطنية بأي حال. ففي غزوة أحد كان عدد قتلى المسلمين بالقدر نفسه، ولكن هذه الخسارة لم تكن عرقلة مؤقتة أيضا في طريق انتصار المسلمين. مع أن المسلمين كانوا ضعفاء جدا، فلماذا إذن سميت غزوة بدر بيوم الفرقان؟ أحسن الكلمات للإجابة على هذا السؤال هي التي قالها القرآن الكريم، وهي: ويقطع دابر الكافرين. وبالفعل قطع دابر الكافرين في ذلك اليوم، إذ وقعت ضربة غزوة بدر على دابر الكافرين فقطع إلى جزئين. فلو أصابت الضربة الأغصان بدلا من الجذر، مهما ألحقت الضرر فادحا لكانت هذه الخسارة أخف من هذه الخسارة. ولكن الضربة على جذر جعلت الشجرة الخضراء رزمة من الحطب في لمح البصر، ولم يبق منها سوى تلك الأغصان التي ارتبطت بالشجرة الأخرى قبل أن تجف. إذن لم يكن معيار خسارة قريش هو عدد قتلاهم، بل كانت هاوية القتلى في الحقيقة. عندما ننظر إلى ضحايا قريش من هذا المنظور، لا يبقى مجال للشك في أن دابر قريش قطع في بدر بالفعل. كان عتبة وشيبة وأمية بن خلف وأبو جهل وعقبة بن أبي معيط ونصر بن حارث بمنزلة روح الحياة الوطنية لقريش. وهذه روح طارت من قريش في وادي بدر إلى الأبد، وصاروا كجسد بلا روح. إذن هذا هو الدمار الذي بسببه سميت غزوة بدر بيوم الفرقان. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الشأن: لقد سمى الله تعالى هذه الحرب بالفرقان في القرآن الكريم،
وفي هذه الحرب انمحى زعماء العرب الذين خرجوا من بيوتهم لمحو الإسلام إلى الأبد، لدرجة لا يوجد اليوم من يذكر اسمهم. وإذا كان هناك أحد من نسلهم فهو يرى انتماءه إليهم مدعاة للعار بدلا من الاعتزاز. باختصار، رزق الله تعالى المسلمين فتحا عظيما في هذه الحرب. يضيف المصلح الموعود رضي الله عنه ويقول: لا شك أن المسلمين تعرضوا للظلم بعدها أيضا، وخاضوا حروبا عديدة ضد الكافرين، ولكن غزوة بدر كسرت قوة الكافرين بلا شك، وظهرت عليهم شوكة المسلمين. وغزوة بدر التي قد سماها القرآن الكريم الفرقان قد وردت عنها نبوءة في التوراة أيضا كالتالي: وحي من جهة بلاد العرب، في الوعر في بلاد العرب تبيتين يا قوافل الددانيين، هاتوا ماء لملاقاة العطشان يا سكان أرض تيماء، وافوا الهارب بخبزه فإنهم من أمام السيوف قد هربوا، من أمام السيف المسلول ومن أمام القوس المشدودة ومن أمام شدة الحرب، فإنه هكذا قال لي السيد: في مدة سنة كسنة الأجير يفنى كل مجد قيدار، وبقية عدد قيسي أبطال بني قيدار تقل، لأن الرب إله إسرائيل قد تكلم. لقد تنبأ النبي إشعياء هنا أنه بعد سنة واحدة تماما من الهجرة ستنشب حرب بين العرب يفنى فيها مجد قيدار قريش كلية، والذين يتهمون محمدا صلى الله عليه وسلم بالهروب سيولون الدبر مع جنودهم، بحيث يتركون وراهم في ساحة القتال جثث زعمائهم وقادتهم، وأخيرا سيفقد وادي مكة مجده الغابر كلية بفقدان قادتها. كذلك بالضبط أنبأ القرآن الكريم عن الليلة 11 أنه بعد انقضاء سنة واحدة كاملة بعد الهجرة ستكسر شوكة الكفار ويطلع صبح فتح المسلمين وانتصارهم. والمعروف أن غزوة بدر قد وقعت بعد سنة كاملة من الهجرة، وسقط فيها كبار صناديد الكافرين سرعا، وانتصر عليهم المسلمون انتصارا ساحقا. وبعد مجيئه صلى الله عليه وسلم إلى المدينة اكتملت 10 سنوات تماما على النبوءة الواردة في قوله تعالى: وليال 10. وبدأت السنة 11 من رمضان، وبعد انقضاء سنة أخرى وقعت غزوة بدر في 17 من رمضان، حيث قتل صناديد الكافرين وانقطعت هجماتهم غامشة. وكأن الليلة 11 التي جاءت على المسلمين انتهت بعد سنة تماما، وطلع فجر فتحهم وانتصارهم بفضل الله تعالى. وقد جاء عن الصحابة البدريين: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما تعدون أهل بدر فيكم؟ قال: من أفضل المسلمين، أو كلمة نحوها. قال: وكذلك من شهد بدرا من الملائكة. الحادث الذي أنوي بيانه الآن قد ذكر في سوانح سيدنا علي رضي الله عنه أيضا، ولكن سأذكره هنا أيضا نظرا إلى أهميته. أخبرني عبيد الله بن أبي رافع قال: سمعت عليا رضي الله عنه يقول: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا والزبير والمقداد بن أسود، قال: انطلقوا حتى تأتوا روضة خاخ،
فإن بها ضعينة ومعها كتاب فخذوه منها. فانطلقنا تعاد بنا خيلنا حتى انتهينا إلى روضة، فإذا نحن بالضعينة فقلنا أخرجي الكتاب، فقالت ما معي من كتاب. فقلنا لتخرجن الكتاب أو لنلقين الثياب، فأخرجته من عقاسها. فأتينا به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا فيه من حاطب بن أبي بلتعة إلى أناس من المشركين من أهل مكة يخبرهم ببعض أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حاطب ما هذا؟ قال يا رسول الله لا تعجل علي، إني كنت امرأ ملصقا في قريش ولم أكن من أنفسها، وكان من معك من المهاجرين لهم قرابات بمكة يحمون بها أهليهم وأموالهم، فأحببت إذ فاتني ذلك من النسب فيهم أن أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي، وما فعلت كفرا ولا ارتدادا ولا رضا بالكفر بعد الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد صدقكم. قال عمر يا رسول الله دعني أضرب عنق هذا المنافق. قال إنه قد شهد بدرا، وما يدريك لعل الله أن يكون قد اطلع على أهل بدر. فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم، أي لن يقعوا بعد الآن في الكبائر، وستكون عاقبتهم خيرا، ولن يموتوا على الكفر، كما هو بين مما قاله صحابي حاطب رضي الله عنه كما ذكرت آنفا، بأن من المحال أن يحب المرء الكفر بعد الإسلام. وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وما يدريك لعل الله اطلع على أهل بدر، فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم، أي سيغفر الله لهم ذنوبهم وأخطاءهم التي تكون دون الكفر. بتعبير آخر هذا الضمان من الله تعالى بأنهم لن يكفروا بعد ذلك، وستكون عاقبتهم الحسنى. وإذا صدرت منهم بعض الأخطاء والذنوب بمقتضى الضعف البشري فإن الله تعالى سوف يغفرها لهم. وعن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم إني لا أرجو أن لا يدخل النار أحد إن شاء الله تعالى ممن شهد بدرا والحديبية. قالت قلت يا رسول الله أليس قد قال الله تعالى وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا، أي أيها الظالمون ليس منكم أحد إلا وسوف يرد النار. قال صلى الله عليه وسلم ألم تسمعيه يقول ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا، أي بعد ذلك سوف ننجي الذين يكونون متقين، أما الظالمون فنتركهم في النار وهم على ركبهم. وفي عهد عمر رضي الله عنه لما جعلت المنح للناس كانت منح صحابة البدريين مميزة عن منح الآخرين، وكان صحابة البدريون أنفسهم يفتخرون بحضورهم غزوة بدر. وكتب ويليام وير أيضا كان صحابة البدريون يعدون من أفضل أعضاء المجتمع المسلم. عندما أوشك سعد بن أبي وقاص في سن 80 على الموت قال ائتوني بجبتي لبستها يوم بدر والتي احتفظت بها حتى اليوم. وإن سعدا هو ذلك الذي كان فتى يافعا يوم غزوة بدر، وهو الذي فتحت على يده إيران، وهو الذي عمر الكوفة، وكان عاملا على العراق،
ولكن كل هذه المفاخر والمكرمات ما كانت تساوي عنده شيئا إزاء مشاركته في غزوة بدر، وكان يفضل ثيابه التي لبسها يوم بدر أفضل على كل خلعة أخرى، وكانت أمنيته الأخيرة أن يوضع في القبر في تلك الثياب نفسها. ومما يمكن به قياس مكانة الصحابة البدريين وفضلهم أن الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر من علامات المهدي الذي يظهر في هذه الأمة بأنه سيكون عنده كتاب أيضا يضم أسماء صحابة البالغ عددهم 313 وفق عدة أصحاب بدر. فقد قال المسيح الموعود عليه السلام لما ورد في الحديث الصحيح أنه سيكون عند المهدي الموعود كتاب مطبوع يضم أسماء 313 صحابيا له، فلا بد من البيان أن هذه النبوة تحققت اليوم. وواضح أنه لم يولد حتى الآن في الأمة رجل ادعى المهدوية وكان في عصره مطبعة ليكون معه كتاب مسجل فيه أسماء 313 من أصحابه. والحق أنه لو كان الإنسان يقدر على ذلك لكان قد ظهر عدد ممن ادعى أن هذه النبوءة قد تحققت له. ولكن الواقع أن النبوءات الإلهية تتضمن شروطا خارقة للعادة لا يقدر كاذب على استغلالها، ولا تتهيأ له الأسباب التي توهب للصادق. ثم قال عليه السلام: لقد نقل الشيخ علي حمزة بن علي ملك الطوسي في كتابه جواهر الأسرار الصادر في 840 الهجري هذا الأمر عن المهدي الموعود، وتعريبه كما يلي: سيخرج المهدي من قرية يقال لها قدعة، والحق أن هذا الاسم معرب من اسم قاديان. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ويصدقه الله تعالى ويجمع أصحابه من أقصى البلاد على عدة أهل بدر ب313 رجلا، ومعه صحيفة مختومة أي مطبوعة فيها عدد أصحابه بأسمائهم وبلادهم وخلالهم. والبديهي أنه لم يتفق لأحد قبل اليوم أن يدعي بأنه الإمام المهدي وأن يكون عنده كتاب مطبوع فيه أسماء أصحابه. أما أنا فقد سبق لي أن سجلت هذه الأسماء في كتابي مرآة كمالات الإسلام، وها إني أسجل هنا ثانية 313 اسما لإتمام الحجة، علما أن عليه السلام قال هذا في كتابه عاقبة آتم، ليدرك كل منصف أن هذه النبوءة تحققت لي فقط. وبموجب مدلول الحديث لا بد لي أن أبين سلفا أن جميع هؤلاء الأصحاب يتمتعون بالصدق والصفاء، وقد سبق بعضهم بعضا في الحب والانقطاع إلى الله والنشاط الديني بحسب مرتبته التي أعلم بها. انظروا الآن، فإن إدراج أسماء هؤلاء 313 من المخلصين في هذا الكتاب تحقيق لنفس النبوءة الواردة في أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. والملاحظ أن كلمة قدعة أيضا قد وردت في النبوءة، وهي تنبئ صراحة عن اسم قاديان. إن مضمون هذا الحديث كله يتلخص في أن المهدي الموعود سيولد في قاديان، وسيكون عنده كتاب مطبوع يضم أسماء 313 من أصحابه. وبوسع كل إنسان أن يفهم أنه لم يكن في مقدرتي أن أسجل اسم قرية قاديان في كتب
نشرت في الدنيا قبل 1000 سنة من العصر الحاضر. كما لم أبتكر أنا جهاز الطباعة ليظن أني اخترعت المطبعة في هذا الزمن لتحقيق هذا الهدف. كما لم يكن في وسعي خلق 313 من أصحابي المخلصين، بل إن الله سبحانه وتعالى نفسه قد هيأ جميع هذه الأسباب بقدرته ليحقق نبوءة رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. ثم قال المسيح الموعود عليه السلام في معرض بيان المماثلة بين النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم وموسى عليه السلام: وكما حصل مع بني إسرائيل، فقد واجه عباد الله الأطهار أذى شديدا على أيدي الكفار في مكة المعظمة على مدى 13 عاما، وكان هذا العذى أشد بكثير مما أصاب بني إسرائيل على يد فرعون. وأخيرا فر عباد الله الصالحون هؤلاء مع سيد الصالحين من مكة وبإيماء منه، مثل فرار بني إسرائيل من مصر. ثم لاحقهم أهل مكة بنية القتل كملاحقة فرعون لبني إسرائيل لقتلهم، ثم جراء ملاحقتهم هذه هلكوا في نهاية المطاف في بدر، كما هلك فرعون وجنوده في نهر النيل. ولكشف هذا السر كان النبي صلى الله عليه وسلم قد قال عندما رأى جثة أبي جهل بين قتلى بدر: إن هذا الرجل كان فرعون هذه الأمة. كما أن هلاك فرعون وجنوده في نهر النيل كان من الأمور المشهودة والمحسوسة بحيث لا يمكن لأحد اعتراض عليه. كذلك فإن هلاك أبي جهل وجنوده في معركة بدر نتيجة الملاحقة كان من الأمور المشهودة والمحسوسة، بحيث إن إنكاره يعد من الحمق والجنون. وقد أنشد هؤلاء الإسرائيليون عن عباد الله الذين خلصهم سيدنا ومولانا صلى الله عليه وسلم من ظلم أهل مكة بعد معركة بدر أناشيد مماثلة لأناشيد بني إسرائيل التي أنشدوها على شاطئ نهر مصر. وما زالت تلك الأناشيد العربية التي أنشدت في ساحة بدر محفوظة في الكتب. يقول المسيح الموعود عليه السلام في موضع آخر: إنما المثيل الموعود في سفر التثنية من التوراة هو ذلك النبي المؤيد من الله الذي فر أخيرا مع جماعته مع تحمل كل أنواع الأذى لمدة 13 عاما على التوالي مع جماعته. ولوحق ثم صدر الحكم أخيرا في معركة بدر بعد قتال دام 10 ساعات، حيث قتل أبو جهل وجيشه بحد السيف، كما كان قد قضي على فرعون وجنوده بحد النيل. فانظروا بأي جلاء وعلى وجه مشهود ومحسوس تتماثل حادثة مصر ومكة ونهر النيل وبدر. لقد ورد في القرآن الكريم: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. ويقول المسيح الموعود عليه السلام في كتاب الخطبة الإلهامية عن المشابهة اللطيفة بين بدر والقرن الرابع عشر، وهي 100 الرابعة بعد 1000 من هجرة خاتم النبيين، ليتم وعد إظهار الدين الذي سبق في الكتاب المبين، يعني قوله: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. فانظر إلى هذه الآية كالمبصرين، فإنها تدل على بدريين باليقين. بدر مضت لنصر الأولين، وبدر كانت آية للآخرين. فلا شك أن في هذه الآية إشارة لطيفة إلى الزمان الآتي الذي يشابه ليلة البدر عدة، يعني سنة 400 بعد 1000.
وهي ليلة البدر استعارة عند رب العالمين. وإن كان للآية معنى آخر يتعلق بالزمان الماضي مع هذا المعنى، كما لا يخفى على العالمين، فإن للآية وجهين: والنصر نصران، والبدر بدران. بدر تتعلق بالماضي، وبدر تتعلق بالاستقبال من الزمان عند ذلة تصيب المسلمين كما ترون في هذا الأوان. وكان الإسلام بدأ كالهلال، وكان قدر أنه سيكون بدرا في آخر الزمان والمآل بإذن الله ذي الجلال. فاقتضت حكمة الله أن يكون الإسلام بدرا في 100 تشابه البدر عدة، فإليه أشار في قوله: لقد نصركم الله ببدر. ففكر فكرة كاملة ولا تكن من الغافلين، وإن لفظ لقد نصركم قد أتى هنا على وجه آخر، أعني بمعنى ينصركم، كما لا يخفى على العارفين. فحاصل الكلام أن الله تعالى كان قد قدر للإسلام العزتين بعد الذلتين، على رغم اليهود الذين كان قدر لهم الذلتين بعد العزتين نكالا من عنده، كما تقرؤون في سورة بني إسرائيل قصة الفاسقين منهم والظالمين. فلما أصاب المسلمين الذلة الأولى في مكة وعدهم الله تعالى بقوله: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وأشار في قوله على نصرهم أن العذاب يصيب الكفار بأيدي المؤمنين، فأنجز الله تعالى هذا الوعد يوم بدر، وقتل الكافرين بسيوف المسلمين. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام: لقد آلت الحالة في القرن الرابع عشر إلى ما كانت عليه في بدر، التي قال الله تعالى عنها: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. ففي هذه الآية أيضا تكمن نبوءة أنه حين يعود الإسلام ضعيفا وغريبا في القرن الرابع عشر، عندها ينصره الله تعالى بحسب وعده بحفظ دينه. ثم يقول حضرته عليه السلام: وفي بدر نصر الصحابة، حيث ورد: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. وعلى قلة صحابة في بدر قضي على الكفر. في معركة بدر نبوءة عن زمن المسيح الموعود عليه السلام. وإن في ذكر تلك الآية العظيمة ببدر نبوءة عن المستقبل، وبيانها أن القمر في الليلة الرابعة عشر يسمى بدرا، وفي ذلك إشارة إلى ظهور نصرة الله في القرن الرابع عشر. والقرن الرابع عشر هو نفس القرن الذي كانت العجائز أيضا يقولن سيكون هذا قرن خير وبركة، فتحقق كلام الله عز وجل. وفي القرن الرابع عشر ظهر بروز اسم أحمد وفقا لمشيئة الله عز وجل، وهذا البروز هو أنا الذي أنبي بي في ذكر واقعة بدر، والذي أوصى النبي صلى الله عليه وسلم بأن يقرأ سلامه عليه. ولكن المؤسف أنه لما جاء ذلك اليوم وطلع قمر الليلة الرابعة عشر، قالوا إنه متاجر بالدين وأناني. والأسف كل الأسف على الذين رأوه ولم يبصروه، ووجدوا زمنه ولم يعرفوه. لقد مات الذين كانوا يبكون على المنابر ويقولون سيحدث في القرن الرابع عشر كذا وكذا، وبقي الذين يقولون على المنابر الآن إن هذا الذي قد جاء كذاب، ما لهم لا ينظرون ولا يفكرون. في ذلك الزمن نصر الله المسلمين ببدر، ونصرهم وهم أذلة، حين برز إلى الساحة 313 مسلما فقط،
ولم تكن لديهم إلا بضعة سيوف خشبية، وكان كثير منهم أطفالا صغارا، فيا لهم من قوم ضعفاء. بينما كان إزاءهم جمع كبير من فتيان محاربين محنكين، كان النبي صلى الله عليه وسلم بدون الأسباب المادية، فدعا في ذلك الوقت العصيب: اللهم إن أهلكت هذه العصابة فلن تعبد في الأرض أبدا. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك اليوم: أقول بكل يقين إن الوضع اليوم يماثل تماما الوضع يوم بدر، فإن الله تعالى يعد هذه الجماعة على المنوال نفسه، وتنطبق عليها أيضا كلمتا بدر وأذلة كل الانطباق. ثم يقول حضرته: للعدد 14 علاقة قوية، إذ إن القمر في الليلة 14 يكون كاملا. وإلى ذلك أشار الله تعالى في الآية: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، أي قد تجلى بدر حين انتصر رسول الله صلى الله عليه وسلم على أعدائه، وكانت جماعته عندئذ قليلة العدد. وهناك بدر آخر الآن، أي عصر حضرته عليه السلام. لا تنسوا واقعة غزوة بدر. كتب عن ذلك قاضي عبد الرحيم رضي الله عنه في 17 من فبراير عام 1904 في يومياته: لقد قص المسيح الموعود عليه السلام اليوم رؤيا بأن أحدا قال: لا تنسوا واقعة غزوة بدر. جعلنا الله تعالى ندرك أهمية بدر بشكل خاص، ونفهم الهدف من بعثة الخادم الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم. ووفق الله تعالى الأمة المسلمة أيضا لإدراك حقيقة واقعة بدر، ولمعرفة صدق المسيح الموعود عليه السلام الذي جاء خادما صادقا للنبي صلى الله عليه وسلم. وذلك ليتمكن المسلمون من استعادة مجدهم الضائع. والآن أريد أن أقول شيئا عن الجلسة. ستبدأ الجلسة السنوية للجماعة الإسلامية الأحمدية في المملكة المتحدة من الجمعة القادمة إن شاء الله تعالى. وهذه السنة سيأتي الضيوف من الخارج بعدد كبير بعد 3 أو 4 سنوات، بل بدأ قدوم الضيوف. ندعو الله تعالى أن يسهل على الجميع سفرهم ويوصلهم هنا بخير، ويوفقهم لتحقيق هدف الجلسة والاستفادة منها، كما يوفق الأحمديين المحليين أيضا لحضور الجلسة بإخلاص وصدق، وأن لا يكون هدفهم في أيام الجلسة إلا السعي للحصول على المائدة الروحانية. كذلك جميع العاملين الذين عهدت إليهم مسؤوليات عليهم أن يحسبوا جميع حضور الجلسة ضيوف المسيح الموعود عليه السلام ويسعوا لخدمتهم. ومن المتوقع في هذه السنة ازدياد عدد الحضور، ولذلك من الممكن أن يحصل بعض النقائص الإدارية في بعض الأماكن، إلا أن إدارة الجلسة السنوية في المملكة المتحدة قد أصبحوا خبراء لدرجة أنني أأمل أنهم يكونون قد أوجدوا حل معظم المشاكل، وإن كانت هناك بعض النقائص فتكون بسيطة جدا، وإذا وجدت مشكلة سيحلونها بوجه أحسن. وندعو الله تعالى ألا تطرأ مشاكل تسبب أي نوع من الأذى للضيوف. إن الإسلام يؤكد كثيرا على إكرام الضيوف، وما بالكم إذا كان الضيوف قادمين على دعوة المسيح الموعود عليه السلام من أجل الأهداف الدينية. يجب على جميع المسؤولين والمستضيفين أن يكرموا ويخدموا مثل هؤلاء الضيوف بوجه خاص، وأن يؤدوا هذه الخدمة بروح التضحية الخالصة مبتغين مرضاة الله عز وجل. ما هو تعاليم الإسلام عن إكرام الضيوف؟
وماذا يتوقع منا رسول صلى الله عليه وسلم فيما يتعلق بخدمة الضيوف؟ قال صلى الله عليه وسلم بهذا الخصوص في مناسبة: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. في أيام الجلسة يأتي الناس من مختلف الأمم وذوو طباع متنوعة، ويصعب في بعض الأحيان الاهتمام بحسب طباعهم وفي بعض الأحيان يقول بعض الضيوف بسبب مزاجه ما لا يعجب العاملين أو المأمورين على الخدمة، ولكن يجب أن ننتبه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد أمرنا أن نهتم بالضيوف في كل حال، لأن في ذلك امتحان إيمانكم، لذا عليكم أن تهتموا بذلك كثيرا. وعلى المأمورين بالخدمة أن يظهروا أخلاقا حسنة دوما ويظلوا مبتسمين. وما دام هؤلاء العاملين على الخدمة قد تقدموا لخدمة الضيوف بأنفسهم، فعليهم أن يسعوا لإحراز هذا المستوى الذي يريده منا الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. وما هو المستوى الخلقي الذي يأمر الإسلام بإحرازه؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا الخصوص: تبسمك في وجه أخيك لك صدقة، وأمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر صدقة، وإرشادك الرجل في أرض الضلال لك صدقة، وبصرك للرجل الرديء البصر لك صدقة، وإماطتك الحجر والشوك والعظم أو أي نوع من الوسخ عن الطريق لك صدقة، وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. فهذا هو المستوى الذي يجب أن يكون لكل أحمدي. لأنني أخاطب العاملين، لذا أقول لهم بوجه خاص أن التبسم الدائم ميزة عظيمة. في أثناء أداء الواجبات للجلسة قد تجدون وقتا قليلا للنوم في بعض الأحيان، مما تشعرون بالتعب أيضا، ولكننا أمرنا أن نظل مبتسمين في مثل هذه الحالات أيضا، وأن نختم برحابة الصدر. ثم يجب على العاملين في قسم التربية خصوصا والعاملين الآخرين عموما أن يراعوا هذا الأمر، بأنهم إذا رأوا في أحد أي غلط يخالف قداسة جونا ويعارض تعليمنا فيفهموه بلطف وحب. وفيما يتعلق بنظافة الطرق، فيما يتعلق بالإرشاد إلى الطرق، فهناك فرق عين على إرشاد إلى الطرق، وكذلك تنصب في مختلف الأماكن لوحات تكون فيها تعاليم وإرشادات إلى مختلف الجهات. ولكن بالرغم من ذلك، لو سألكم أحد عن الطريق فعليكم أن تدلوه، وليس ضروريا أن يدل من هو معين لذلك، بل كل من يعرف الطريق عليه أن يدل الآخر. ومن حسن الخلق أنكم إذا كنتم لا تعرفون الطريق فأوصلوا السائل إلى القسم المعني. أما مساعدة المعاقين والأضراء فهو ضروري في كل حال، وكل واحد يعرف ذلك ويهتم بذلك، لذا لا داعي للتركيز على ذلك هنا. ثم في الطرق أو في مختلف الأماكن، إذا كان أي ضيف أو أي شخص يرمي كيسا أو كأسا أو شيئا آخر أو أي وسخ، فينتبه قسم النظافة إلى ذلك ويقوم بتنظيفه. ولكن إذا رأى أي عامل قمامة كهذه فعليه أن يأخذها ويلقيها في سلة النفايات القريبة، وعلى المسؤولين أن يضعوا سلات النفايات قريبة من بعضها في مختلف الأماكن. ولكن مع ذلك يجب أن يراقبوا ألا يلقي أحد شيئا خطيرا فيها في هذه الظروف الحرجة. كذلك على العاملين في المطعم أن يهتموا بالضيوف كثيرا، وإذا قل الطعام فعليهم أن يفهموا الضيوف أن يأكلوا بالتقسيم حتى يأكل كل واحد شيئا من الطعام. وعادة لا يحدث ذلك، ولكن إذا حدث فعلى العاملين في المطعم أن يتصرفوا بحكمة.
كذلك قسم المرور، ففيه أيضا يحدث ما يعكر الصفاء، وخاصة إذا كان الطقس سيئا. لذا أقول للقادمين والضيوف أن يتعاونوا مع العاملين في قسم المرور، وكذلك على العاملين في هذا القسم أن يبدوا أخلاقا حسنة دوما. وكذلك هناك أقسام أخرى للجلسة، وعلى كل عامل فيها أن يعمل بوصية الرسول صلى الله عليه وسلم هذه ويظل مبتسما. ندعو الله تعالى أن يودي العاملون جميعا واجباتهم بوجه أحسن، وأن تكون الجلسة مباركة من كل ناحية. وعلى كل أحمدي أن يظل يدعو بوجه خاص لنجاح هذه الجلسة. وفقنا الله تعالى جميعا لذلك. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.